Oh my God, oh my God، اخيرا اخيرا شفتك يا شجر الزيتون. اخيرا وصلت بلاد الامن والامان، بلاد العرب. اخيرا الحمد لله، الحمد لله وصلت. هلق رح لك رح اعيش حر نفسي، رح اعيش معزز مكرم، ما حد رح ياكل لي حقي، ما حدا رح يستغلني، ما حدا رح يقتلني بأي حجة كانت. الحمد لله، الحمد لله. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، الف الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. عنك عنك خاي، عنك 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 عنك. الله يخليك. الف الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الف الحمد لله على السلامة. اكيد اكيد تعبان، اكيد تعبان ومرهق، جوعان صح؟ جوعان ما؟ جوعان كثير. هلا بناخذك وبتاكل وبتشرب وبنعطيك شوية دواء. الله يخليك. واماني اشو بيلزمك نحن جاهزين، خدمة 24 ساعة. الله يخليك. اهلا وسهلا فيك في بلادنا. الله يخليكم، ما بتقصروا. بس بعد اذنك وهيك بعد ما ترتاح هيك تروق على 24 بدك تتفضل معنا. لا تخاف حبيبي، لا تخاف، تشرف معنا لعند رئيس العسس حتى ياخذ عنك كم اجراء بسيط، والله العظيم هيك شيء بسيط كثير، واسفين وبعد اذن شويربك لا تواخذنا. تفضل خاي. تمام. تفضل تفضل. الحمد لله يا رب، الحمد لله. بطرس شنايدر، تفضل لعندي من بعد اذن شواربك يا غالي، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا سيدنا، كيفك؟ والله ما بتقوم، تاج راسنا انت، الله يكثر من امثالك يا خيي ويخليك ويحفظك. شوف يا حبيبي بطرس، عنا غير عندكم، نحن هون بالبلد يعني ما في داعي لكل هالمقدمات وكل هالشكليات. يعني انا هون مجرد موظف عادي عم بقوم بواجبي وبس، يعني وما لي سلطة على حدا الا بالقانون ان شاء الله. هلق المهم انت احكي لي عنك وعن جنسيتك وعن اسمك بالتفصيل، واحكي لي شلون كان طريق جيتك لهون. ان شاء الله ان شاء الله ما تعذبت. انا اسمي بطرس شنايدر، انا من المانيا المنكوبة. انا كنت فني حواسيب قبل الاحداث في المانيا، بعد الاحداث صرت بويجي. فكرت بالسفر لعندكم مثلي مثل كل الاوروبيين، عقد ما سمعنا في عدل وامان واحترام لحرية الإنسان وكرامته. طبعا هذا الشيء نحن مفقود عنا من 50 سنة. بعت أرضي وبيتي وتدينت من رفقاتي، صار معي مبلغ شيء يعني 3 مليون يورو. صرفتني على عملتكم الموحدة، صرفني شيء 3000 دينار. ركبت من جزيرة سيريوس بالبلم لتركيا، والله لا يدوقك اللي دقناه على الطريق. وصلنا شواطئ أزمير، بركنا بالكم أسبوع، وبعدين عطونا الاسطرلاب وتعديت الحدود اللي بينكم وبين تركيا، سلمت نفسي للعسس. ألف الحمد لله على سلامتك يا روحي. طلي علي، شوف دقيقة شوي. هاي إقامتك جاهزة، وفيها مكان سكنك وبيتك محل ما بدك تسكن، عرفت؟ شكرا. واهم شيء بدي اياك تعرف شغلي، انه انت هون بين اهلك وبين ناسك. نعم. واي شيء بتحتاجه اماني بتجي لعندي. وعلى فكره الك راتب 500 دينار بالشهر مبدئيا بين ما تشتغل ان شاء الله. يا سيدي الله يكثر خيركم. الله يسلمك. كل الشكر لكم. الله يسلمك. الله يعطيك العافيه. اهلا اهلا اهلا. شكرا. السلام عليكم. اهلا، دير بالك على حالك يا أخي. الله يخليك. أهلاً. الو، شلونك يا حنوني؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله، مشتاق لك والله. لولا وجودك بهالبلد النشح بعمري ما بتذكر المانيا. بس انت فيها صايرة يا غالي. طمنيني عنك، شلون ابوي، شلون اخواتي؟ اخ هيني هيني هيني، ان شاء الله بعمل لك لم شمل وبتجي على جنة الله في الارض. تعي شوفي هون شو عايشين عيشة. اي والله طمنيني على هالشعب، على هالعالم، والله بالي بضل عندكم، انا قلبا وقالبا معكم. لا ابو ادوارد استشهد بقذيفي؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. اي الله يرحمه. وام انطانيوس استشهدت ببرميل؟ العمى العمى العمى، والله ما هي بشارة هاي. وشو اخبار انطانيوس بعد موت امه؟ العمى انخطف؟ ما في غير جماعة برجيفل، ومن زمان عداوة هو وياهم. يلا هيني، اشو حجي؟ اشو؟ اي اي روحي خلص، اجت الطيارة، تحصني يا اخي الله يحميكم. يلا يلا bye bye، مع السلامة bye. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يفرج عليكم وعلينا. لا اطمن على الشباب اللي طلعوا معي وين صاروا. الو الو، ما دام عندك صار في تغطية انترنت معناتها انت وصلت. لك اهلين خيي مايكل، اشو اخبارك؟ لا تقولها بصمت بمجيريز؟ إيه انت الحق عليك. شوف لك كنت مهرب ابن حلال وبلالك هالبصمة، لك يلا سيدي، مو طلعنا من بلاد النشح ووصلنا لهون. يلا سيدي الحمد لله الحمد لله. يلا بدي اطمن على باقي الشباب، بس حبيت اطمن عليك، ما بقطعك. على راسي. السلام عليكم. الو، كيفك شو طمني عنك. انا؟ اخ لك انا مكيف. هلا قدامي صحن هالتمر وكاس حليب نوق وخبز تنور، ماني حاسد هتلر ايام اللي كان بعزه. طمني عنك انت. لا حول ولا قوة الا بالله. لك اشو اخذك من طريق الهرتمي؟ لا حول. بصمت؟ يلا كله خير كله خير. خال بدي اسألك وين صار جون؟ بالسجن بشلخ؟ إيه لا ترتعب انت، يلا عادي، هون السجن عندهم ما هو مثل عنا، اوتيل 5 نجوم، هون ما في لا ضرب ولا اهانه ولا ولا, ولا تعذيب. يومين ثلاثه بيطلع، بس هن ما يبصموه او يرجعوه، لانه اذا رجعوه رجع بجوز ينكمش بزردنه. يلا ما في مشكله. ولك صحيح، بس مانويل وين صارت اراضي؟ ها؟ بصم بجغاص. منيح منيح، بكره بيعطوه لجوء على ابو قنصه. يلا حبيبي حبيبي شو مخر، سلم على راسي. هلا هلا. محمد يا ابني، محمد يا ابني، محمد محمد محمد. نعم. محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصلحك يا ابو محمد، ليش فيقتني؟ فيقتني من احلى حلم يا ابو محمد. قل لي. ليك الشباب ناطرينك برا مشان السفر. ليك يا ابني، والله بلا لك السفر، مو مشان المصاري، بتعرف اني بعت الارض كرمالك، بس والله خطر عليك يا ابني، والله خطر عليك، وانا خايف عليك. محمد رضا عني، الله يوفقك. انا ما بقى اتحمل، انا ما بقى اتحمل يا ابو محمد. ضاع الحق وضاع العدل في بلادنا، والرايح والجاي بلطفينا، والغانم بيضرب عليك وطنيات واخلاق. ما بدي اكمل يا ابو محمد، انت ادرى بكل هذا الوضع. ارضى عني، الله يخليك. الله يرضى عليك يا يا على قلبي. سنشي. غرباني بالغربة ما تلقى اللي يقول لك شبيك، غرباني بالغربة ما تلقى اللي يقول لك شبيك، حتى اللي يسألك يمشي قبل لا تجاوب، تلقى أعز الناس على زلة مستنيك، يوقف على أصغر غلطة ويحاسب. بالغربة بالغربة ما تتألم من الطعنات التجيك، بالغربة بالغربة ما تتألم من الطعنات، تجيك الألم لما تلتفت وإن اللي يطعنك صاحب، ويزيد الألم لما تلقى غريب اللي يداويك وجروحك كلها من ايد القرايب.